الوليدات ديالي، اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. درت لكم هذا الفيديو، بغيت غادي نشارك معكم اليوم. كما تتشوفوا حنا كاينين هنايا في واحد الحفل الهندي و الجمعية ديالنا حتى هي مشاركه. المهم مشارك المغرب حتى هو. غنوريكم شنو وجدنا وشنو بغينا نبيعو هنايا في هاد الحفل هذا اللي غيكون هنايا. هو حفل هندي 100%، ولكن كاين فيه حتى المغرب. المهم الحفل كاين هنايا كما تشوفوا في هيميلينغ. Hallo، كما تشوفوا هنايا مازال الحفل ما بداش، ولكن غنوريكم شنو كاين هنا. غادي يكونوا في ديك البلاصه، ديك الخيمه، غادي يكونوا الهنود غيحطوا الاكل ديالهم، غادي بريزونطيو، غادي يقدموا الاكل ديالهم. وهنايا هنا غيكونوا المشروبات وداك الشيء، وهنا دايرين الكراسه، تما غادي يكون الموسيقى كما تشوفوا. وحنايا هنايا هذه هي الخيمة ديالنا، هانتوما هنا هذه هي الخيمة ديالنا كما قلت لكم. شوفوا تبارك الله، هانتوما درنا الرايات هنا، درنا les cigares معمرين بالخضره، وهذا مسمن، درنا غير مسمن مربع، وهذا البطبوط عامر، وهذا البيني. وغادي نديرو اتاي حتى هو، هانتوما. وهذه صاحبتي فاطمة، مشاركة انا وياها، وهذا عمي المختار حتى هو في الجمعية، هذا هو اللي غيدير لنا الموسيقى. تحية موسيقية. هانتوما نوريكم شنو matériel، هذا هو ال matériel ديال الموسيقى. راه باقي شي بركة هاد. هانتوما الدربوكات، كلشي موجود تبارك الله. ولا تصيفطوا لنا شي صربه ديال الخير تحركنا هنا، راه ال terrain مع خاوي وحنا تنتسناو معولين عليكم عندكم. خاصنا غير خايل ياك عمي المختار. لا انا ندير لكم المقدم. انت دير لنا المقدم. انا ندير المقدم. وشكون اللي غيركب على الخيل؟ حتى واحد. شوفوا هنا الطبيعة تبارك الله شحال زينة. هادو داروهم ليهم هنايا، اللي بغى يجلس هنايا تصنت الموسيقى. نشوفوا هنا شنو كاين في هاد الخيمة. دايرين حتى للدراري الصغار هنا، غيكون بحال الرسم غيديروا للدراري الصغار هنا فين يلعبوا الدراري الصغار. هنا يديروا لهم الرسم وداك الشيء على التيشيرتات هنايا. هانتوما هنا الدراري غيكونوا يلعبوا، الدراري الصغار. ديال الجمعيات، هذه هي الجمعية ديالنا موزامبيق. هنا غيكونوا المشروبات كما تشوفوا، اللي بغى يشرب مونادا، اللي بغى يشرب اي حاجة دايرينها تما. هو البار ديالنا. هنا هاد الطبلة كيف ما شفتوا غادي يبيعوا هذوك الالوان. لان هاد الحفل هذا هو داك الاحتفال اللي تيديروا الهنود اللي تيبقاو يلوحوا دوك الالوان وداك الشيء. هذا هو الاحتفال ديالهم، هذا هو الحفل اللي تيحتفلوا به اليوم. هنا نتوما تتشوفوا هاد الاكل ديالهم، هادو les sauces اللي حاطين هنا، حاطين نودلز. المهم هادشي اللي كيبيعوا، هادو تا هما هكا معمرين بحشوات معمرين. المهم ما عرفتش واش بالخضره ولا باللحم. This is noodles. Yeah, noodles. هذا يبيع نودلز هنا، les sauces. وهادو شنو محضرين هنايا، محضرين بحال هادي واقيلا السمبوسه، تيقولوا لهم يمكن سمبوسه، وهذا تتمشي مع هاد الزوص هذا. ودايرين هاد les cakes هادو هما دايرينهم. سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله معاه. Zu vertreten und Dankeschön an Bürgerhaus Hemelingen. Anke hat sehr, sehr viel dafür getan, dass wir heute überhaupt hier machen dürfen. Wir haben Schön excited, ready? Okay, dann brauche ich euch nochmal einen Countdown. Wir fangen an. 10! وهنا الحمد لله ما شاء الله بعنا وسالينا وبدينا كنجمعوا في حويجاتنا. كما تتشوفوا هانتوما راه بدينا كنحيدوا في هذوك الطبالي، كنرجعوا فيهم الحويجات ديالنا، كنديوهم للطوموبيل وصافي. بداو حتى الناس بداو كيمشيو لان الحفل صافي قرب يتسالى. وهنا كنقول لكم السلام عليكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش تخليو ليا commentaire وما تنساوش تخليو ليا like، واللي عاد شاف القناة ديالي ما ينساش يتابونا معنا ويفعل زر الاشتراك باش يوصلوا كل جديد. الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.